هذا كلام موجه لبعض الجماهير العربية، خصوصا منها الجماهير العربية ديال شمال افريقيا. انا كنقول لكم من دابا، حنا اليوم في اليوم اللي غادي يلعب فيه المغرب ضد فرنسا في ربع نهائيات مونديال 2026. راه الا مشيتوا حتى كنتوا ضدنا واحتفلتوا مثلا بالهزيمة، او ما خرجتوش احتفلتوا بالنصر، او عبرتوا على عداوتكم لينا، خصكم تكونوا شوية اذكياء. ردوا البال، المونديال ديال 2030 كاين في المغرب، المونديال ديال 2030 غتجيو عندنا. هذا الا عطيناكم الفيزا. وكونوا على يقين المغاربة ما غينساوش داكشي اللي درتو فيهم. المغاربة غيكونوا ضدكم في الشوارع، في المقاهي، في المطاعم، وغادي يكونوا رعد ضدكم داخل الملاعب ملي تكون مقابلاتكم. ردوا البال وفكروا مزيان، راكم فرصة باش تحضروا التاشيره للمغرب، والا لا دخول الى المغرب، وحتى ان دخلتم من دول اخرى سنكون ضدكم ان شاء الله. ردوا البال. سد.